يا ابن شياع القبلك ترى قالوا لنا اشكال، قالوا الوطن من بيعه ونباع، الوطن ما نضيعه قالوا نحتفظ بيه، اشو هم اللي انحفظوا والوطن ضاع. ضاع. قرصة خبز قالوا رايح نصير، قالوا قرصة صاروا قرصة للجاع. يا ابن شياع القبلك ترى طلعونا الروح، ولطشوا على الكرسي ولزموا القاع، نريد وياك كون بلاية دفيع، ومن تخلص فترتك تطلع بساع. تطلع بساع، وهذا الصحيح. ايه. يا ابن شياع القبلك ترى طلعونا الروح، ولطشوا على الكرسي ولزموا القاع، الله. نريد وياك كون بلاية دفيع، ومن تخلص فترتك تطلع بساع. عوف القاط، عوف القاط والبس ثوب قفطان. نعم. كون وياك. الله الله. يا ابن شياع القبلك ترى زهقونا الروح، ولطشوا على الكرسي ولزموا القاع، نريد وياك كون بلاية دفيع، ومن تخلص فترتك تطلع بساع. عوف القاط والبس ثوب قفطان، وفك الكرسي ذبه. نعم. وضب الذراع. الله الله. وشد الربطه، مو مال العنق هاي، لا، اقصد الربطه مال الاشراع. الله الله. المهم الله يوفقك ان كنت خير. ان كنت خير. المهم الله يوفقك ان كنت خير. نعم. راح نمد ايدينا لله كل ساعه. يا الله. لو الله يحفظك رايح نقول، لو الله يخفضك يا ابن الاشياع. قايلينها حي على الصلاة. ايش تريد تبوق؟ ايه. الجزء الثاني. نعم. ما ظل شي بعد وتبوق، بكت البيت كله وخلص الطابوق، اكلت الكعكه كلها وقلنا ما ظل شي، نقزة انطينا منها نريد بس نبوق. يا الله. بالسوق الحرام يبيع كل مبيوق، راح تبيع وين وانت بكت السوق؟ يا الله. ايش تريد تبوق؟ ما ظل شي بعد وتبوق، بكت البيت كله وخلص الطابوق، اكلت الكعكه كلها وقلنا ما ظل شي، نقزه اطينا منها نريد بس نبوق. بالسوق الحرام يبيع كل مبيوق، راح تبيع وين وانت بكت السوق؟ الحلوق انا اعرف بالوجوه الصير. ايه. اول مره اشوفهم بالجيوب حلوق. اي والله. الحلوق انا اعرف بالوجوه الصير، اول مره اشوفهم بالجيوب حلوق. ترى حتى الحرام شويه عنده اخلاق. اي والله. هم يعطي للفقره شويه مني يبوك. اي والله. ولو إيه؟ ولو هو الخلل مو بيك، بالجينات. نعم. وهو انت قذر من مرحله الطلوق. يا الله. شق بالجسم يراف ببره وخيط. إيه؟ بس شق الشرف شي خيطه ذا مشقوق. لا والله ما يتخيل. الله الله الله. اعد اعد. شق بالشرف ينخاط ببره وخيط، بس شق الشرف شي خيطه ذا مشقوق. الفقير وعيشته مجارر من الياخات، وقاضيها حياته مطاقق ومطقوق. مطقوق. وانت ومرتك واطفالك بنص خير، وانا ومرتي واطفالي نعيش مثل النوق، حصتنا النوى ومالاتنا النخلات، وانت من الالف للياء بقت العثوق. ايش تريد تبوق؟ الدينار قل هو الله احد مكتوبه بيه، وصورة الاخلاص بيه ملزوقه، ورغم ذلك ما خلصنا من اليبوك، سورة بالقرآن بيه ويبوكه. بي بالله عليك. سلامتك. الله الله.